السلام عليكم يا شباب، كيف حالك؟ كويس؟ زين؟ تمام كل شيء. شوف هذا جهاز ديجيتال كلاميتر. هو شغل كثير بس ما يبقى اشوف كله، ابقى اشوف حق اوير كيف طلع، كيف شوف اوير كويس مزبوط ولا لا. كيف هذا الطريقة؟ هذا جهاز اقدر طلع اوير. شوف هذا هو جهاز. اوكي، شوف هذا هو جهاز. هذا ديجيتال كلاميتر. هو ابقى بس شوف هذا الحين اوير كيف طلع بدون كهرباء. هذا شوف ركب هناك، هذا نفسه صوت، هذا 200، هذا نفس مكان ركب، هذا خلي. تاني هو صوصواتي 2 اوير شفته، هذا ركب، هذا نفس اللون، تاني نفس اللون النيجاتيف بوزيتيف، هذا خلي. قبل تشيك هذا الجهاز هو مظبوط ولا لا. تشيك هناك، ايوه يجي صوت اني مظبوط. اوكي، يعني هذا مظبوط الحين. ابقى اطلع واير، ابقى اشوف قبل هذا واير الديش، ابقى اطلع واير ديش كيف ترتيب. هذا طريقة 100%. هذا شوف، هذا ركب هناك 2 واير سوا، هذا واحد سايد ركب يعني سوا، وسايد ثاني هذا ركب هنا واحد ثاني هناك. هذا طريقة. شوف هذا ركب، هو يجي صوت جهاز، يعني صوت يجي هو كويس 100 اوير، ما يجي صوت ما في 100 اوير، يعني في مشكلة اوير ده ما يجي صوت كده. شوف هذا يجي صوت. هذا طريقة ممتاز 100. هذا طريقة. شوف هذا الحين اي اوير بدون كهرباء اقدر هو طلع كويس ولا لا. اوكي زين تمام. الله يعطيك العافية.